أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. بارك الله. إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى
أحسنت أجملت. الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله بارك الله بارك الله زادك الله رفعة وبركة. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. ما شاء الله. أحسنت. إلا تذكرة لمن يخشى. ما شاء الله ما شاء الله. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو. ما شاء الله. له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. ما شاء الله سبحان الله أحسنت بارك الله بارك الله. فلما أتاها نودي يا موسى فلما أتاها نودي يا موسى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله صوتك جميل تلاوتك خاشعة ما شاء الله بارك الله بارك الله ما شاء الله. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. الله الله. فلما أتاها نودي يا موسى فاخلع نعليك إنك
هذه أول في كل عالم شهيدي شعبان. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. فلما أتاها نودي يا موسى. إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. فلما أتاها نودي يا موسى. ما شاء الله. نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله. अल्लाह बरकत करे मंगू आबारी की. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله.
فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تلاوتك خاشعة، تلاوتك مؤثرة. أثرت في قلوبنا، أجملت، أحسنت، أجودت. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. ما شاء الله. ما تلك بيمينك يا موسى. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. ما شاء الله. حياك الله. ما شاء الله. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. ما شاء الله. ما شاء الله. اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله ما شاء الله. اذهب إلى واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله ما شاء الله. صوتك جميل صوتك جميل تلاوتك خاشعة ما شاء الله تلاوتك خاشعة. بارك الله. المؤثر في قلوبنا أثرت في نفوسنا. بارك الله. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا. ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا ولقد مننا عليك مرة أخرى. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ
فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله. اللهم زد فزد اللهم زد فزد. तावन भी कीजिए तावन भी कीजिए तावन. माशाल्लाह माशाल्लाह मा अजमालु सौतक. إنه على رجعه لقادر إنه على رجعه لقادر لا إله إلا الله. الله الله الله. لا إله إلا الله. سبحان الله سبحان الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. والله أكبر والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت أجملت ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك
ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله يرزقك حسن التلاوة. فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.